السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة حلوياتي من مطبخي مع وصفة جديدة وفيديو جديد. اليوم اقترحت نحضر معاكم واحد الحلوة اللي سهلة وكتوجد بسرعة. نتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم هاد الوصفة ما تبخلوش عليا بلي لايك وتبارطاجيو الوصفة مع الحباب والاصدقاء. شكرا لكم وشكرا على تشجيعاتكم، كنشكركم بزاف. ونمروا لطريقة التحضير. بسم الله. كما كتشوفوا المكونات اللي غادي نحضر معكم في هذه الحلوه، هنا عندي 250 غرام ديال الزبده بدرجه حراره المطبخ. هنا عندي الزبده نباتيه 250 غرام. عندي 4 ديال الفرماجات مثلثين حتى هما بدرجه حراره المطبخ. غادي نضيف عليهم رشه من الملح، واحد الملعقه صغيره ديال النكهه ديال الفاني او فاني سائل، يعني اللي كان متوفر عندكم. هنا عندي القليل من حبة حلاوة والنافع بعد ما صهدتهم في المقلاة وطحنتهم مزيان وغربلتهم ضفتهم في هذا الخليط. هنا تقدروا تستغناو على هاد حبة حلاوة والنافع، فقط تكتفيو بالخليط اللي حضرت معاكم. او بغيتو تضيفوا عدة اضافات تقدروا تضيفوا كاوكاو محمر ومطحون مزيان او اللوز، حتى هو كيجي رائع في هاد الحلوة. كما كتشوفوا غادي نجمع الخليط ديالي ديك الزبدة، غادي نحاول نجمعهم مع بعضياتهم. هنا بالنسبه لهاد الحلوه اللي غادي يدير فيها الشكلاط، يعني يستغنى على السكر. هنا انا ضفت 3 ديال المعالق من السكر. هنا هاد الحلوه غادي ندير معكم جوج اشكال ديال الحلوه. الشكل الاول غادي يعني نزينو بالشكلاط، والشكل الثاني غادي نزينو بكاوكاو. اما الا كنتو غادي تزينوا الحلوه ديالكم كامله تزينوها بالشكلاط، يعني تكتفيو فقط بزوج معالق ديال السكر باش ما تجيكمش حلوه بزاف. كما كتشوفوا غادي نحاول نجمع الخليط ديالي ديك الزبده مع داك السكر حتى نحصل على واحد الكريمه. هذاك الفرماج يعني يدخل مزيان في هذيك الزبده ونحصل على واحد الخليط متجانس. هنا بعد ما جمعت الخليط ديالي على هذا الشكل كما كتشوفوا، الدقيق بالتدريج بعد ما غربلتو تبقاو ديروا الدقيق بالتدريج وتجمعوا الخليط ديالكم فقط بالاصابع باش تحصلوا على واحد العجين يكون خفيفه ورطبه. تحصلوا على هذا الخليط كما كتشوفوا، يعني عجين ما قاصحش بزاف ويعني وخفيفه في نفس الوقت. هنا نكونوا شاعلين الفرن على درجه الحراره 150 درجه من الاعلى ومن الاسفل. الحلوه ديالي هنا بعد ما جمعت الخليط ديالي غادي نبقى نشكلها على هذا الشكل. هنا غادي نحاول نشكل الحلوه ديالي على شكل سيجار كما كتشوفوا، بحال الشكل ديال السيجار. غادي نحاول يعني يكون عندي هاد السيجار يعني نفس القياس كما كتشوفوا متساوي. هنا بعد ما ساويته كما كتشوفوا باش ما يجينيش جهه كبيره وجهه صغيره، تقدروا تشكلوا هاد الحلوه دوائر، يعني تقدروا تشكلوها بالشكل اللي بغيتو او الطبع او تشكلوها بالمرشم كما كتشوفوا. صافي بقيت كنشكلها على هذا الشكل، نديرها بحال الشكل ديال الصبيعات الحجم اللي بغيتو. انا فضلت نديرها شويه متوسطه ديال الحجم باش يجيوني الحلوه ديالي شويه كبيره. صافي استمريت بهذه الطريقه حتى كملت جميع الخليط ديالي ديال الحلوه. بالنسبه هاد الحلوه اللي حضرت معاكم يعني راه ما فيهاش الخميره الكيماويه، بدون خميره، ولكن راه من كطيب يعني راه كيضاعف الحجم ديالها. صافي غادي نستمر هكا حتى نكمل جميع العجين اللي عندي. كتحصلوا على واحد الكميه لا باس بها وكتوجد بسرعه، يعني جايينكم ضياف على غفله، ما غاديش تحتاج معكم بزاف ديال الوقت، يعني توجدوها بسرعه. هنا كما كتشوفوا بعد ما شكلت الحلوه ديالي حصلت على هذه الكميه ديال الحلوه، كميه لا باس بها ولكن كتوجد بسرعه، ما كتحتاجش معكم بزاف ديال الوقت، والشكل ديالها كيجي رائع والمذاق رائع. نتمنى انكم تجربوها. كما كتشوفوا بعد ما دخلتها للفرن على درجه الحراره 150 درجه من الاعلى ومن الاسفل.
تحصلوا على هذا اللون. يعني ما تطيبوهاش بزاف، فقط طيبوها من الاسفل صافي، يدخلها الطياب مزيان صافي، وطلعوها للاعلى تاخد اللون ديالها صافي، ونحيدوها ونخليوها على جنب تبرد. كما كتشوفوا بعد ما خليتها على جنب، هنا عندي كاوكاو بعد ما حمرته وهرمشته كما كتشوفوا على هذا الشكل. هنا غادي نزين بكاوكاو. هنا عندي العسل، انا ما متوفرش هنا عندي الناباج، الا كان عندكم متوفر ناباج احسن، ما كانش متوفر تقدروا تزينوا بالعسل او الكراميل. المهم التزيين دائما كيكون حسب الاختيار ديالكم، تزينوا دائما باللي كان متوفر عندكم. كما كتشوفوا بعد ما دهنت الحلوه ديالي على هذا الشكل الوجه ديالها صافي، وبقيت كندير لها كاوكاو. هنا من الاحسن بعد ما يعني تحمروا كاوكاو وطحنوه، ما طحنوش بزاف صافي، حاولوا تصفيوه يطيحوا به دوك الحبيبات الصغار صافي، تحصلوا على واحد كاوكاو يكون يعني مهرمش ويكون صافي، يعني باش يجي الشكل ديال الحلوه باين صافي. كما كتشوفوا طريقه سهله وبسيطه وسريعه، وكتعطيكم يعني كميه لا باس بها، وكتوجد بسرعه هاد الحلوه وكتجي هشيشه بزاف. نتمنى انكم تجربوها، وانا متاكده الا جربتوها راه غادي تنال الاعجاب ديالكم صافي. غادي نستمر بهذه الطريقه بهذا الشكل. انا هاد الحلوه غادي نقسمها على زوج، غادي ندير بها جوج اشكال. غادي نخليكم مع هذا الشكل الاول صافي. قسمت الكميه بعد ما ساليت الشكل الاول بالكاوكاو. هنا فضلت الشكل الثاني، غادي نشكله بالشوكولات. هنا عندي الشوكولات اسود بعد ما ذوبته، يكون الشوكولات نوعيه جيده صافي. بقيت كندير الشوكولات على الوجه ديال الحلوه صافي، وغادي نخليه على جنب يبرد. غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل جميع الكميه ديالي اللي عندي، نديرها في الشوكولاط. هنا تقدروا تستعملوا شوكولاط ابيض، او تقدروا تغطسوا الحلوه ديالكم كامله في الشوكولاط. انا فضلت ندير غير النصف ديال الشوكولاط على الوجه ديالها فقط. هنا بعد ما كما كتشوفوا بعد ما ساليت بالشوكولاط الحلوه ديالي، غادي نحاول ندير فيها هذا الشكل بحال الشكل ديال الحلزون. دائما التزيين كيكون حسب الاختيار ديالكم. كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه اللي حضرت معكم جوج اشكال كيجيو رائعين في المذاق وفي الشكل ديالهم. هنا كما كتشوفوا الشكل الاول يعني زينته بالكاوكاو وخططته بالشوكولاط ابيض، وهنا الشكل الثاني درت له الشوكولاط صافي وزينته بالابيض ودرتهم في كويغطاط. كيجي الشكل ديالهم راقي ورائع في المذاق، وكتجي هاد الحلوه هشيشه. نتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. وصفه سهله واقتصاديه، مكونات جد بسيطه. نتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبتكم هاد الوصفه ما تبخلوش عليا بلي لايك وتبارطاجوا الوصفه مع الحباب والاصدقاء. شكرا لكم وشكرا على تشجيعاتكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام.